واش الخوت، غادي نوريكم ثلاثة ديال les matchs، ما غاديش نطول الفيديو بزاف. نوريكم ثلاثة ديال les matchs. الماتش الاول الدوز ديال ازل الكمار، الثاني ديال هومبورغ الالفينار، والماتش الاخر البي ديال تينيريفي والاونو ديال تينيريفي مع الريال مدريد كاستيلا. يلا خوتي، نهاركم مبروك. فيديو خفيف ظريف. وبالنسبة les matchs ديال غدا تم غادي نحطيهم اليوم، نعطيكم الورقة الثانية تلعبوها. غادي تلعبوا من المباريات ديال الليل، باش اللي ما لحقش هاد الورقة هادي يلعب في المباريات ديال الليل. ديبورتيس توليما، هاد الماتش هذا تلعبوه as final بليس ماتش كامل، حيت هاد ديبورتيفو تا هي كتماركي. لعبوه as final ولعبوه بليس ماتش كامل. المهم لعبو as final باش ما تلفوش. الماتش الثاني dos بليس البنات Serie A ديال الكرة Serie A، الله يكون فيه شي. هذا البوكا جونيورز. الماتش اللي ما مفهومش راه ما لعبوش. هاد الماتش هذا dos final ديال الكومينيستي، كنتفرج لهم هاد الفراقي هادو dos final، حيت عاد بدات البطولة، بدات البطولة ما غاديش تعرف بزاف، باقي ما تقادش اللعب باقي ما تقادش. داكشي علاش نخليكم ثلاثة les matchs. انطرحت فرانكفورت فالنسيا، فرانكفورت فالنسيا. هاد الماتش هذا راه يكون فيه البليس ماتش كامل، يكون فيه حتى ال dos final. هاد فرانكفورت كتربح بليس ماتش كامل. حيد عليا هاد les matchs هذا. المهم ثلاثة الماتشات نقيين لعبوهم، كنتمنى لكم التوفيق. الورقة الأولى هي، الورقة الثانية ها هي هنايا، ونهاركم مبروك.